السلام عليكم. داعش قاتل الحضارات، هكذا تسميها الصحف العالمية الآن. فمنذ ظهور هذا التنظيم وهو يشن حربا ليس على البشر فحسب، بل على كل المتاحف والمعابد والآثار أيضا، وكل المقتنيات التي تحتفظ بها سوريا والعراق منذ آلاف السنين، خاصة أن منطقة ما بين الرافدين تعتبر مهد الحضارات الإنسانية الأولى في التاريخ. كثر الحديث والتنديد بقيام تنظيم داعش بتدمير الآثار والتراث. تدمير داعش لمعبد روماني شهير في مدينة تدمر السورية هو جريمة حرب استهدفت رمزا تاريخيا للتنوع في هذا البلد. تنظيم داعش يهدم الآثار التاريخية مجددا في مدينة تدمر السورية. هذه المرة كان الهدم من نصيب معبد بعل شمين الشهير والمدرج على لائحة التراث العالمي. في الآونة الأخيرة بعد تراجع عائدات النفط التي كان يحصل عليها التنظيم من بيع النفط في الأسواق السوداء، توجه التنظيم مؤخرا إلى بيع الآثار العراقية والسورية في الأسواق العالمية ليعوض خسائره المالية. هكذا أصبحت الأسعار الباهظة لهذه التحف الأثرية مصدرا مهما لتمويل أعمال داعش. كما يقوم التنظيم بهدم وتدمير هذه المواقع الأثرية ليخفي أدلة عمليات السرقة والنهب. عائدات تجارة الآثار المهربة من طرف داعش حسب الخبراء تقدر بملايير الدولارات. كما يحصل التنظيم من جهة أخرى على ضريبة تقدر ب20% مقابل تسليم الرخص الخاصة باستخراج الآثار وبيعها. عمليات تدمير ممنهجة على نطاق واسع تشهدها المعالم الأثرية في المناطق التي احتلها داعش، فضلا عن عمليات السلب والنهب والتجارة غير المشروعة للآثار والتي يستخدم ريعها في تمويل عملياته الإرهابية. وقال عبد الكريم إن المتشددين بدأوا أيضا في الحفر بحثا عن الذهب وفي منح تراخيص للتنقيب غير القانوني عن كنوز المدينة لتمويل حملتهم الدموية في المنطقة. مسؤول عراقي يعمل في مجال الآثار أكد أنه لاحظ خلال الأيام الماضية وجود شاحنات عند مدينة النمرود، ما قد يرجح قيام التنظيم بنقل بعض آثارها لبيعها. يسيطر تنظيم داعش حاليا على أكثر من 12 موقعا أثريا في العراق وسوريا، إضافة إلى مئات المواقع الأثرية الثانوية، متاجرا بذلك في قطعها ومحتوياتها، حيث تقوم عصابات متخصصة في بيع الآثار المسروقة ببيعها لاحقا في مزادات عالمية خصوصا في الدول الأوروبية، بل أن بعض هذه القطع الأثرية وصلت إلى بلدان أمريكا الجنوبية وروسيا أيضا. ومن ناحية أخرى تعتبر داعش التماثيل عبارة عن موروثات وثنية، هذا ما دفع إلى هدم مجموعة من النصب التذكارية والكنائس أيضا، إضافة إلى التماثيل والقبور وأضرحة وقصور آشورية وحتى بعض المساجد العتيقة. سعي التنظيم الدؤوب لطمس معالم المناطق المحتلة يتكرر ويتشابه، بدءا من العراق الذي دمر فيه مدنا أثرية بأكملها كمدينتي نمرود والحضر. قام التنظيم بهدم دير تاريخي تابع لطائفة السريان الكاثوليك في بلدة القريتين بريف حمص وسط سوريا، بعد أن صمدت أمام الحرائق والعواصف والزلازل ل3000 عام. مدينة النمرود تدمر خلال ساعات على يد تنظيم داعش المتطرف. بالألغام والعبوات الناسفة فخخ مسلح تنظيم الدولة الإسلامية المواقع الأثرية في مدينة تدمر التاريخية وسط سوريا بعد شهر من سيطرتهم عليها. فمسح الآثار وأماكن العبادة من طرف التنظيم هو نوع آخر من الإرهاب الذي يطمس تاريخ أمة وحضارتها، وذلك بشكل تام، مما يعني بالنسبة للباحثين الحرمان من مادة علمية وتاريخية مهمة، ويقطع على الأجيال القادمة والحضارة الإنسانية إرثا تاريخيا لن يتكرر. المؤكد الآن هو أنه لم يعد في جعبة المجتمع الدولي لإنقاذ هذه الآثار سوى القليل، ورغم كل الأصوات المنادية بحماية هذا التراث الإنساني في بلاد رافدين، إلا أن التدابير المتخذة تظل غير كافية. فجرائم داعش ضد الآثار أضاعت الكثير منها، وتبدو مواجهتها غير ممكنة إلا عن طريق تدخل عسكري. فدمر داعش في العراق عددا من القطع الأثرية الثمينة في الموصل، وبعدها طالب مجلس الأمن بعقد اجتماع طارئ لمحاولة إيجاد حلول لحماية الإرث العراقي الثقافي. آثار سوريا والعراق رغم نقل عدد كبير منها بعيدا عن ميدان الصراع تدق ناقوس إنذار إلى المجتمع الدولي بأن خطر داعش لا يقتصر على تهديد حاضر الأمة فحسب، وإنما يهدد كذلك تاريخها وتراثها الذي يحظى بقيمة تتجاوز الحدود الإقليمية إلى آفاق العالمية. لهذا وجب على الأقل أرشفة هذه المآثر ومعرفة ما تم بيعه وتدميره، وذلك للقيام ببنائه وترميمه لاحقا.